السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مسكيوت هند. في هذا الفيديو كما كتشوفوا غادي يكون فلوق. غادي نمشيو ان شاء الله نفطروا في البحر، وغادي نشارك معكم بعض من اللقطات من الطريق وكيفاش وصلنا، والاجواء كيفاش كتكون في البحر في شهر رمضان الكريم في مدينة العيون. كنتمنى الفيديو يعجبكم وكملوا الفيديو حتى الاخير اذا بغيتوا تشوفوا الاجواء كيفاش كتكون في البحر.
وبهذا كنوصلوا الى نهايه الفيديو. اذا عجبكم الفيديو كما العاده ما تنساونيش باللايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس وبارطاجوا الفيديو مع احبابكم وصحابكم. الى اللقاء.